خالد مسوي عزيمة كبيرة بالبيت. ايش جوا يا ولد؟ يلا. كزبرة وبقدونس وجح، صح؟
ايه انت يا والله تشوفهم قرد ولا ايش؟ مبسوطين ها؟ ترى من بصير هذا، ترى انا كلبشته هنا لانه مشاغب بيضرب الناس. يوم تفهم يبغى انت تبغى تذبح لنا ولا ايش؟ تبغى تذبح لنا ولا ايش فيك؟ ايه تعالوا او ترمي لا تهز وتهز حيوان، اقول لك لا تهز. مع سكينه انت كمان، اوريك بص على كده. بعد ودك تجرب لعبة القرد هذه، أنصحك تحمل تطبيق ويبلي وتجربها بنفسك. One apple, two balls, three cats. مو لازم يكون تعلم الإنجليزي ممل. التعليم التفاعلي باللعب يحول ملل الدروس إلى متعة وحماس. هالشي يخلي طفلك يحب الإنجليزي. مع 5 توك رحلة التعليم تتحول من الروتين إلى أحلى فقرة في يومهم، مع نخبة من المعلمين المحترفين.